طقته، وهي ركضت الباب الحوش، جابت لنا حبل هذا اللي يسحبون بالسيارات الحديد السيم، خلته برقبته وجرته حيل، داست على شو اسمه الشناقه مالته وجرته حيل، وبقى الحبل برقبته. فمن كملنا طلعنا بالحوش، غسلنا ايدينا وماشيين، وصبت لنا مي هي وزوجته، خلينا وطلعنا انا وسيوفي. بقيت بالبيت انا ثاني، صارت الساعة بال5 الصبح تقريبا، بال4 دقت علي، يعني ورا ساعة دقت علي، قالت لي تعال يابا اخذه بسيارتك وذبه بالزبل، من اللي حصل فضيحة ما اعرف شنو. قلت لها ايه هسه، كان قفلت تليفوني وبعد ما رحت لها. بعد ما كملوا على العملية وخلصوا عليه، حيدر قال لي روحي لاهلك، روحي لاهلك، كانما انت ما تدرين. جيت ثاني يوم وتلقينا مقتول بالحوش. انا ما سويت هيك، خفت، طلعت جوارينا اركض لهم، عصابة طبوا علينا وقتلوا زوجي. ظليت انا ابكي عليه عود ما.